الساعة 12 يا حبيبي. شوية بس. الساعة دلوقتي خد، انا تعالى تعالى. ايه ده؟ تعالى تعالى تعالى. روح فين؟ اقعد. ايه مني في ايه؟ اقعد اقعد اقعد. ابعدي بس السلاح عشان السلاح بيقفل. هجيبك بكره نكمل. لا. طب عايزه ايه؟ بتضحك عليا. لا لا هجيبك. انا هجيبك. اشوفك كل جمعة بس. خلاص هجيبك خميس وجمعه. لا. اه. ماشي ماشي ماشي. تشرب ايه؟ اي حاجة. ايه؟ اي حاجة. بقول لك ايه؟ اخوي، في حركة، هي جديدة طلعت، يعني انه تعمل مدري هيك، لانه يعني انت في خطر هيك، تمام؟ ما شاء الله على هاي البنت، ايش فاتحة سبع طاقات وماشي. هذا ماشي بالعلاقة تحت التهديد، هذا مو بكيفه يعني. لازم أضعف، لازم أتمرن هواية. هسه وقت الجد، وقت الشغل الصح. يا من طاب، يا من شقة، يا من على هذا اللقى. كاتب تحت: كلنا نعرف الشخص اللي ياكل كل شيء وما يتأثر به، والشخص اللي مقضي حياته دايت. صح، صراحة معك حق أخوي، أنا نفسي أسمن، نفسي أسمن، يعني إذا تقدر تديني أهلا وسهلا، ما عندي أي مشكلة يعني. حابب يعني يصير عندي كرش ألعب فيه كمونوبولي وعلي حاسبة. نص كيلو قلت لي، مو واضح ما؟ ايه خايا بكر، مو بعد عمرك. شكرا جدوع. ذبحتوا بويكا؟ مين بويكا؟ وطي صوتك يا جحش، لك وطي صوتك يا بغل. بويكا الكلب الابيض اللي جبت لكم اياه امبارح، اشبك؟ ايه لك انا ذبحته. كبس له اللحمة 100 جرام من رقبة الكلب و100 جرام من شعرة خشب، شقد بضل له هبر؟ 300 جرام بضل له. كتير يا الله، ما بتوفي. خيو حط له 200 جرام جلاميط. احلى ابو احمد بعرض مرتي، صب له شوي لابو احمد. اشخله بالكاسة؟ يا عيني عليك، شخ شخ، ولا اقول لك شخ في البريق كله وضيف الشباب. اهلين بالشباب، اهلين ابو احمد، ابو الزين على ابو احمد جيدا. اكرم ابو احمد جدوع فرمته ابو احمد. اخوي انت وما عندك ولا اي شيء نظامي، اذا اللحمة كلاب شاي تبعك شخاخ. بعرف انه عم تسوي سكتش، هذا الشيء مو حقيقي. تخيلوا هيك يسوي الصاب، والله مشكلة صراحة. تروح انت بتاكل لحم كلاب، تخيل هيك. يعطيك العافية. والله يا اسامة بديت احب. بديت ايه؟ بديت احب. لا هنا دقيقة. والله العظيم. دقيقة. اسامة. لا دقيقة دقيقة بس دقيقة. ايش في؟ اسمع من امي شوية. طب دقيقة بس عشان اظبط لك الموضوع. ايه؟ ايش يعني؟ كمل اسمعك. طيب والله بديت احب يا اسامة. ايوه. قسم بالله ما توقعت انه الحب يضعف زي كذا. يا راجل انا مقفل على قلبي سنين الله يا راجل عشان لا حد يجي يخش يا اسامة. ايوه. في لحظة حسيت نفسي ضعيف. لا. اسامة انت عارف مين انا؟ انت كحل يا ابو شنو. اسامة انا اللي اهد الجبال يا اسامة، انا اللي اعبر البحور، انا اللي اصدم السيارات يا اسامة. ما سوبرمان، اهدي شوي. اقسم بالله. نظام تحمس شوي كحلي فصار سوبرمان لشوي، عرفت كيف؟ فذاك عم بروق شوي شوي حبيبي، شوي شوي، مع انه شغل له غنية حزينة مشان ال mood يعني. نحن اسود هاوية شمس محرقة. انت حتى في الحب تضارب يا ابني، اجلس. أسامة. والله يا اسامة يا اخي صرت احس بارتباكات. يا الله. صرت احس بشيء داخلي يا اخي، انا مو انا يا اخي، اقسم بالله العظيم. انا بعيد عن الشيء هذا من زمان، يعني حب حرفيا، بس ياثر في الجسد هذا بالطريقة هذه، ياثر في العقلية بالطريقة هذه. احس محتاج. هو بسوي حاله عم بيبكي، عرفت كيف؟ بس هو وراه بتضحك يعني، للصراحة بتضحك. معلش اخذ له محرمتين مشان يواسيه انه على اساس عم بيبكي وهيك. كمل كمل يا كحلي كمل. محتاجه كل لحظة. عارف شعورك. احس محتاجه معايا وفي دربي. ما احب احد يخش قلبي يا اسامة. الحب صعب. قسم بالله ما توقعت انه بالطريقة هذه يا اسامة. انا جيتك ولاجئ لك عشان بعرف ايش اسوي في هذه الحالة. انسحب؟ لا يا صاحبي. ما اقدر. لا يا صاحبي، لا. أكمل. لا لا. خايف. على اللي شايفه انا شكلهم تنتهم قاعدين عم بيمثلوا علينا، يعملوا هيك انه مثل سكتش، عرفت كيف؟ انه شوف كحلي انت هيك سوي حالك عشان وحابب، ويلا رح نبلش فيديو. كاتب تحت: احنا كرجالة قلبنا ميت ما بنخافش. بين اخوي، مبين. يعني السيدة زوجتك لسه ما لفت وجهها، انت ما شاء الله عليك يعني كنت مسح فيك الاراضي. يعطيك العافية أخوي، صراحة أنت مندمج مع الجريمة اللي بتعملها، عرفت كيف؟ هذا الحلو فيك، يعني أنت قاتل مأجور محترف، X max، X X max. شكلك من أول عملية عرفت تعمل الموضوع صح. كان شخص طيب يا جماعة، كان شخص طيب، الله يرحمه. البلكونة دي عشان لو انت مخنوق تطلع تتخنق اكتر. في حتة view حلوة اهو هناك، بص بص. اوه صراحة معك حق، يعني هو جد ال view يعني حلو، بس شوي بعيد ال view، يعني لو يكملوا كان البلكونة لهونيك كان طلع احلى ال view. ارتي ارتي اعمل لي perfume على ذوقك. هيدا جوزي حيوان كلب. شو بكي مدام؟ شو في؟ شو في؟ شو في؟ ما بيخليني اعمل شيء. ايه تقبري قلبي، العمى بعيونه، عمي عمي قلبي. ايه بجيب له perfume ما بيجيب لي. طب روقي شوي، روقي شوي، روقي، طولي بالك، طولي بالك، عمى بعيونك. انت خسارة، انت بدك تزعلك بوجهي. هيدا حيوان جوزي. طب روقي روقي يا عمي، روقي، طولي بالك. perfume ما بيجيب لي perfume. لك انا عمى بعيونه، روقي يا عمي، انا عرضك صرت سايب عشت مختي بوجهي. والله شكلك صراحة أخوي أنت متخورف فيها، لأنه المخلوقة ما جاي تعبي perfume، هلا هي جاي تعبي perfume ومشان طرح ال perfume أو يكون سعره رخيص ال perfume، شوي بتاخذ محارم، يعني مشان تعوض، عرفت كيف؟ يعني مشان ما تحس حالها هي كمان خسرانة، يعني هي تطلع هيك ربحانة معك، عرفت كيف؟ بس قلبك خسارة، أنت بتدفعي لي لأني خلاص عم بقلبه، ليه عم بزعلك؟ تعال خلص عم بقلبك، عم خلص خسارة صرت أنت. عم تعال لا بقلبك على قلبه، روح اطلع لي لبرا. تعال تعال انت وياه، عم بعيوني جاي تيأسيني انا من غير شيء. ايوه انا هلا فهمت ليش جوزك ما بيجيب لك شيء، هلا فهمت. اذا انتم ما فهمتوا ارجعوا عيدوا الفيديو بلكي تفهموه. وبس والله يا جماعة هذا كان مقطع اليوم، اتمنى انه تكونوا استمتعتوا بالمشاهدة، وما تنسى انه تشترك بالقناة، تفعل جرس التنبيهات لحتى يصلك الاشعار اول ما انزل فيديو. وعن انستغرامي بتلاقوه بال description تحت، الكل ينزل يعمل لي follow. احكوني يا اخي، احكوني هنيك، حابب يصير عندك اصدقاء من المتابعين نسولف شوي، تمام؟ بس والله يا جماعة كان معكم اندرو، peace.